شوفوا ما شاء الله شلون حاطين انوار في كل مكان، كلها هنا انوار في البيوت عشان الديوالي. طبعا الديوالي عيد خاص لهم، فيزينون البيوت كلها بالانوار زي كذا. تشوفون هذه الانوار، شوف شلون مزينين البيوت. نروح الجهة الثانية، ترى مو بس المنطقة هذه بس، لا، كل الأحياء وكل المناطق في دلهي وخارج دلهي يحطون أنوار، يزينون، يحطون أشياء كثيرة مرة. تشوفون كلها أنوار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم دحوم من قناة دحوم. ايش اخباركم؟ ان شاء الله بخير، بشرونا عنكم. طبعا اليوم يسمونه يوم الديوالي الخاص فيهم، فحبيت اني اصوركم واوريكم الاشياء اللي يسوونها هنا في الديوالي. يزينون البيوت بالانوار وزي كذا، وبعدها يوزعون الحلويات وما ادري ايش، وفوقها يسوون الطراطيع زي ما تشوفون. انا بصور لكم كل شيء. يصورون الطراطيع والبيوت يزينونها بالانوار وما ادري ايش زي كذا. حبيت اني اسوي vlog عن اليوم هذا عشان تشوفون الثقافة هذه، فيلا نشوف. هذه بعد من فعالية الديوالي هنا، ناظر الأنوار. Oh my God، شفتوا؟ طبعا زي ما شفنا يا جماعة هذه فعالية الديوالي، يحطون طراطيع، يحطون أنوار بيوتهم، وزي ما تشوفون شوفوا الشيء وراي طراطيع. فهذه فعالياتهم، يوزعون حلويات وكذا. تقريبا بيصير تلوث بعد الطراطيع بعد اليوم، فهذه فعالياتهم. طبعا زي ما تشوفون يا جماعة هي كلها فعاليات الديوالي. جماعة بيطيرها، ناظر بيطيرها فوق. قاعد تطير. ناظر يحطون الشمعات اللي زي كذا في المكان، يحطون الشمعات زي كذا في المكان، يحطونها. وهنا كيف حاطين الانوار وكذا. والله خاف يطيح على شيء يا جماعة، ف نشوف. تشوفون يا جماعة الخير ما شاء الله الانوار هنا، ناظروا كيف حاطين الانوار في المكان. انا ركبت المايك عشان الصوت يصير واضح، لكن بصوركم بعد بدون المايك عشان تسمعون اصوات الطراطيع وزي كذا. الاصوات، تسمع الاصوات كيف الطراطيع وزي كذا. خلصنا فعالياتهم. ناظر هنا بعد يحطون طراطيع يفجرونها وكذا. الناس هنا يحطون طراطيع ما ادري وشو. ناظروا، شوف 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 وشو ذا، العب. فجروها. ما ادري شو الازعاج هذا. هنا وش في، ما ادري شو ذا، في الانوار وكذا. الله فجروا. الناس كلها متخشخة. شوفوا يا ولد رجلك تنحرق. العب العب، شوف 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 شوف. ما يسمع. تشوفون هاي فعاليات الحارة هنا، يفجرون الطراطيع وكذا. طبعا يقعدون كذا طول الليل، يعني لين الساعة، لين الفجر، لين 5 الفجر. هذه فعالياتهم يعني. شوف شوف. واو، شوفوا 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 شوفوا. واو، يسوي يلعبون. يلا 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 يلا، ولعت. oh my God، والله فجر الطبلة تثني. انقر. وطبعا ان شاء الله بصور لكم اشياء اكثر واكثر، فاشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيه عشان يوصلكم كل شيء جديد اول باول. وكان معكم دحوم من قناة دحوم لي، نراكم على خير وفي امان الله.